سلفنا لك الدراهم، الدنيا قاع تشكي. الحاج دير الخطبة على الدين، دير الخطبة على الدين، حتى وليت انا نهتر نقول الدين دين، الناس قاع يتسال. واذا حبيت تنصح تقول له او يسالك رد له 10 ملايين، يقول لك لا باس عليه عنده المليارات. انت واش فراك عنده المليارات؟ يسمى انت فاهم عندك الدراهم وما تخلصش الدين. بالجزائريه انت حيلي، وحيلتك هذه هاي، حيلتك هذيك هاي، وفهمتك هذيك هاي، صفر لا تساوي شيء. رد الدين، حشم على عرضك. ودوكا كي رايح للعمرة، راك حجزت ورايح للعمرة، انا نسالك الدراهم كيف تروح للعمرة؟ وفي راس العام رحت للترك، ديت ولادك ورحت تذهب للميلاد نتاع الكفار هذا، وانا نسالك الدراهم. انا نشوف بعينيا. مطل الغني ظلم، الظلم عند الله. عندك المال وما تسلكش الناس، وين راهي الامانة؟ اين هي الامانة؟ دوكا الرجال قلال، والثقة تكاد تكون منعدمة، والناس الان لا يبالون عليه وسلم. مطل الغني، يا شيخ يقول لنا مطل الغني، مطل الغني. انت هذا سلف لك 20 مليون على 6 شهور، رانا 5 سنين. قلنا لك او اتصل عليا فلان وقال لك بيناتكم 20 مليون، تقول لي عنده الدراهم، هذا الدراهم ما يخلصوش، يهضر على 20 مليون. هو عنده الدراهم بصح عند ربي راه مقيد باللي يسالك. وكي تموت ما يصليش عليك الامام. كان النبي يقول لهم، وهذا اللي جبتوا صليوا عليه، هل على صاحبكم من دين؟ يسالوه. ناض واحد قال له ويه، قال لهم صلوا على صاحبكم، ما نصليش عليه. ناض واحد قال له انا نقضي عليه الدين وانت صلي عليه. قالوا النبي تقضي عليه الدين؟ قال له نقضيه عليه وصلي عليه. ما لا صلي عليه. يومين 3 ايام لقى النبي هذاك الراجل، قال له والدين قضيته؟ قال له ما قضيتوش. قال راهي حامية عليه النار وهو في قبره.